السلام عليكم. انا جيت. اصدقائي اللي اتصلوا عليا عشان يطمنوا عليا، انا عايشه الحمد لله. انا في هامبورج، يعني عندنا مطر بس ما عندناش سيول زي اللي حصلت في دوزلدورف وكم مقاطعه كده جنبنا. الناس غرقت تماما والدنيا مليانه ميه بطريقه بشعه. بس الحمد لله انا عايشه في هامبورج. للي سالوا عني وافتكروا ان انا حصلت لي حاجه، ما حصلتليش حاجه، انا لسه عايشه. عايشه عايشه. كان عندنا كان في بيقطعوا الاشجار بره عشان ما تقعش على الناس، لان في عواصف وفي اسمه ايه ده، سيول ومش عارف ايه وكلام من ده. بس انا الحمد لله عايشه، الحمد لله عايشه، ربنا عايشه، بجد بجد عايشه. بس حبيت اطمنكم عليا للناس اللي سالتني. في ناس كتير اتصلت عليا على الخاص وسالتني انت بقى من امبارح ما نمتش. والمشكله مش في كده، بس المشكله انه النهارده في شغل في الجراطن حوالينا، في بيقصوا النجيله، بيعملوا حاجات، ف مقفله معايا. اصوات عاليه كتير، حتى مش عارفه ان انا اصور او ان صوتي يطلع. بس وخير ان شاء الله. صباحكم جميل. الجو كله غيوم وشكلها وتمطر مطر ما يعلم به الا ربنا. هقفل الشمسيه صحيح، هقفل الشمسيه عشان مش تبوظ. كلب، انني اخاف الكلاب. انا مطقمه مع الشمسيه. يعني اقفل الشمسيه الشمس تيجي، افتح الشمسيه الشمس تغيب. هو الجو النهارده عامه يعني مش عارفه، مش متظبط. الصبح كان مطر وغيوم وبعدين شمس ودرجه حراره عاليه، وبعد كده مطر وبعد كده شمس وبعد كده مطر. فاحنا مش عارفين بصراحه، يعني احنا قاعدين مستنيين احنا ونصيبنا يعني. وممكن تيجي سيول زي اللي جت في البلاد التانية. فالجو متقلب اليومين دول خالص في كل ألمانيا، في مش شرط مقاطعة واحدة يعني، في كل ألمانيا متقلب تقلب غريب. بس الحمد لله على كل حال احنا عايشين وتمام. مفيش السيول اللي انتوا بتشوفوها في التلفزيون دي عندنا. احنا في هامبورج نفسها يعني جنب منطقة المطار، فما بتوصلناش الحاجات دي. بتوصل في مقاطعات معينة زي دوزلدورف، مقاطعة كم مقاطعة كده جنبها بتغرق فعلا البيوت والمية بتبقى كتير. بس احنا الحمد لله تمام، الحمد لله يعني. شايفين التوت يا جماعة؟ شكله جميل. طبعا مش توت زي بتاع مصر، يعني هو طعمه مزز شوية. المهم في نفس ذات اليوم اللي هما بيقصوا فيه الاشجار وبيقصوا فيه الحشائش، هنا شكل الجرار جاي، مش عارفة اتكلم. جاي. المهم انه تم اقتحام منزلي من حرامي خايب. والله بكلمكم جد. استغل انه صوت الماكينات والحاجات دي شغالة عشان الناس بس اللي عايشة هنا تاخد بالها من حاجة زي كده برضو يعني. اليوم اصلا النجيلة او قص الاشجار بتكتر الحرامية، لانهم في الاصوات دي بيكسروا البيبان عشان محدش يسمع. فانا كنت جوه، كنت في البيت يعني يومها، كنت في البيت. هكمل لكم الحكايه بعد ما تعدي المكنه وصوت العصافير كمان. كنت بنيم بنتي ناتالي، كانت ناتالي لسه بيبي، كانت لسه مولوده، وكنت بنيمها وسمعت صوت تكسير ازاز. كان في بيتي طبعا. الاول سمعت صوت خبط جامد على شباك عندي، شباك الدور الارضي اللي تحت الارض كمان اسمه كيلر هنا. بس فاعتقدت ان التخبيط ده عند الجيران او عند حد بيعمل حاجه. انا كنت مقفله البيت كله من بره بشالوزينات علشان كنت لسه صاحيه من النوم. كنت هعمل شغل البيت وبعدين هفتح
افتح الموضوع عادي. بس هو بقى انتهز فرصة ان انا مقفله البيت، افتكر ان مفيش حد في البيت فرن جرس الباب. انا افتكرت واحد جايب باكت فما رضيتش افتح له طبعا. يعني من العاده يعني الناس اللي هي بوكس بتجيب البوكس دي للجراني مثلا، ترن عليا تديهولي او يرنوا على جراني يديهم البوكس بتاعي وانا استلمه منهم بعد كده يعني. فقلت لنفسي لا مش هقدر افتح عشان كنت بنيم ناتالي. فما فتحتش الباب. فهو لما رن الجرس ومحدش فتح اعتقد ان مفيش حد. المكنه جايه، اكبر مكانه في قصر المدينه. واو، لا بجد صوتها صعب يا جماعه، مش هنعرف نتكلم لان صوتها صعب. المهم انا الصبح كنت بحكي لكم حكايه الحرامي اللي دخل بيتي وانا كنت موجوده في البيت، وكانت ناتالي لسه بيبي، كانت صغيره. كنت بنيمها وهو رن الجرس. فانا حكيت جزء من الحكايه فاكره، بس كان الصبح وكان الاصوات عاليه لانهم بيقصوا الاشجار بره وبيقصوا النجيله حوالين البيوت، فكانت الاصوات عاليه. مش فاكره كملت القصه لحد فين وما شفتش الفيديوهات بصراحه، بس هكملها يعني. فالمهم ان انا كنت بقفل البيت كله من بره بالشالوزينات، وبعدين هو رن الجرس. انا افتكرت يعني حد جايب انبوكس او باكت، بيسموه هنا باكت للجيران، فما فتحتلوش يعني وما خدتش في بالي. فشويه راح بقى بدأ يكسر في شباك الدور اللي تحت البيت. ما قدرش عليه، على الازاز، بس انا سمعت صوت الازاز وهو بيقع يعني. راح ضارب الباب بتاع الجنينه برجله. ان الباب فتح معاه. انا من سنين هنا يعني، كانت حوالي، كنت عديت حوالي 16 سنه او حاجه هنا، وما سمعتش عن حراميه ولا شفت حراميه في حياتي. فالمهم قلت ممكن يكون جوزي نسي مفتاح البيت ومثلا ورن الجرس، وانا لما فتحتلوش فحب يدخل من باب الجنينه فكسر باب الجنينه او حاجه، اي حاجه قلتها في نفسي يعني. كان هو دخل البيت وبيدور بيدور على حاجه يسرقها يعني. المهم رحت انا بقى ايه، يعني ما اسحبش مولة سرير مثلا ولا اخد مثلا يعني اي حاجه، عشان يعني انا مش عارفه مين اللي تحت يعني. فالمهم نزلت كده يعني، يا مولاي كما خلقتني، من غير اي حاجه ادافع بيها عن نفسي طبعا. فنازله فبصيت لقيته في وشي يعني، ضخم كده وجته وعضلات ومش عارف ايه. فبقول له انت بتعمل ايه في بيتي؟ انت صاحي؟ لا والله. انت تستعبط، انا شايف عينيك مفتحه. انت هتعملي وربنا نايم اهو. انت بتستهبل وربنا ما بستهبل. اطفي الاباجوره ونام. لا ما اعرفش انام وهي مقفول. نام. حاضر. بقول له انت بتعمل ايه في بيتي وكده. جباره البت، لا ايه اللي هي، والله لا كنت بتمرن وقتها ولا كنت بعمل بوكسن ولا اي حاجه خالص. فكنت عاديه يعني، انسانه عاديه يعني. كنت لسه كمان والده، كانت ناتالي بيبي ما بتتحركش لسه يعني. بس المهم راح هو بصلي كده، واللي هو ايه يعني، اتفزع انه ما فيش، هو معتقد ان ما فيش حد في البيت لانه رن الجرس ما حدش فتح له. وكمان التكسير والتخبيط، انا ما سمعتش التكسير والتخبيط لان كان بره زي ما وريتكم كده وسمعتكم الصوت، الناس بتقص النجيله فكانت الاصوات عاليه. فهو يعني انتهز الفرصه دي وعمل كده. المهم رحت انا بقى ايه، اسكت لا ما اسكتش، استخبى تحت السرير ما استخباش. رحت بقى ايه جاريه وراه امسكه من قفاه. قال يعني البت اللي مخلصه. فالمهم راح فتح الباب بتاع الشارع وطلع يجري. رحت انا طالعه بقى مصور، الحقوني. عمو في ايه؟ في دواء كحه كويس في الدولاب. كحه؟ اه انا علبه. العلبه الزرقاء كويسه قوي. المهم انه ايه،
طبعا كان لابس حاجه كده تي شيرت او بلوفر وفي كابوتسه، راح جايبها على عينيه عشان انا مش اشوف ملامحه يعني. هو ما اخدش حاجه على فكره، يوم ما لحقش ياخد حاجه. والمهم رحت انا، كانوا في جيراني واقفين بره بيتكلموا او حاجه زي كده، فجري وراه طبعا مش لحقوه. المهم راحوا جيراني متصلين بالشرطه. انا طبعا اسم الشرطه جنب بيتي دايركت يعني، مفيش كام دقيقه مشي واكون عندهم. بس لقيت الشارع كله بقى اتملى عربيات وهليكوبتر. انا حسيت ان الموضوع كبير بجد يعني. كان في هليكوبتر بتدور عليه في الشوارع اللي جنبنا يعني، ماشيه بتدور عليه في الشوارع اللي جنبنا، والشرطه اتملت، البيت كله بقى اتملى شرطه بقى. وانا واقفه بقى اللي هو وعمال بيسالوني وكلموني، وجيراني راحوا جابوا بنتي من فوق، كانت نايمه عشان يطمنوا عليها يعني، جابوها. وطبعا دوروا في البيت كله عشان يشوفوا اي حاجه. بقول لك ايه، ما تتعبش نفسك، مفيش ولا تعريفان. امال فين؟ كل الفلوس في اوضه جدي متلتله متلتله. انت هتعمل ايه؟ واوضه جدك دي فين؟ انت شمال شمال، تاني اوضه على الشمال، على الشمال. فين؟ وطي صوتك لقفشوك. وحسيت ان انا مهمه بقى، قعدت بقى فاهم يعني، خلاص بقى انا واحده مهمه يعني، في ناس، في شرطه وفي ناس بتدور على حرامي، ومش هو ما سرقش حاجه يعني، ما لحقش يسرق حاجه بصراحه يعني. بس والكريمنال اللي هو بتسموه عندكم المتتبع الاثار، بتسموه عندكم ايه؟ هو اللي بيجي ياخد بيرفع البصمات. كانت واحده ست، وحتى كنت صورتها ايامها، فلو لقيت الصور كنت حاططها لكم. كانت رفعت اللي هي بصمات رجلي وهي على باب الجنينه. كانت ليله كبيره قوي يعني، كانت ليله كبيره. واتمسك بعدها ب3 اسابيع في بنزينه عندنا جنبنا هنا، كان بيسرق برضو واتمسك، وشفت صورته في الجرايد، كان بنفس التيشيرت تقريبا ونفس اللبس هو يعني. هو انا شفت وشه، بس لما الصدمه ضيعت الملامح مني يعني، صدمت ان انا شفت راجل غريب في بيتي وكده يعني. دي كانت حكايه الحرامي اللي دخل في بيتي وانا كنت جوه البيت. فانا بنصح كل الناس اللي عايشين هنا في المانيا يعني، انه لما يعني انا استفدت من الحكايه دي، لما يكون في تقصير شجر او قص نجيله بره، حاولوا تكونوا في البيت، ما تسيبوش بيوتكم، او حاولوا انكم انتوا تبقوا عاملين حساب موقف زي ده يعني، انه في حد ممكن يدخل عليكم او يهجم عليكم او يسرق بيتكم يعني، يسرق البيت يعني. بس من وقتها بقى وانا ايام وقت تقصيف الشجر ببقى عامله حسابي، ببقى يعني متوقعه حاجه زي كده تحصل. وبس انا بس حبيت احكي لكم الحكايه دي، حاجه تنويع كده، حاجه جديده يعني. انتظروني في حكايه جديده من المواقف اللي انا تعرضت لها هنا في المانيا، وكانت مواقف صعبه طبعا عليا، لان انا قعدت بعدها فتره خايفه من البيت افتح يا جزمة. مين؟ انا عمك سنهم يا حيوان يا كذاب. احنا امامك يالا وربنا ما انا فاتح. افتح يا حيوان. مش فاتح كده. المهم بعدها بقى كنت بخاف جدا من البيت، كنت بخاف اقعد لوحدي، كنت بترعش بصراحة يعني، لأنه لما يكون عندك بيبي صغير أو طفل صغير فبتبقى خايف عليه، أو خايف إنك أنت ما تحققلوش الأمال. طبعا قفلنا البيبان كويس، وعملنا قفل جديدة، وعملنا حاجات جديدة في البيت، وركبنا كاميرات وقتها. بس برضو كنت مرعوبة يعني، لأنه كان ولادي طبعا بيروحوا المدرسة وباباهم بيروح على شغله، وأنا كنت بفضل لوحدي مع ناتالي نوتيلا لأنها كانت صغيرة. بس فدي حكايتي مع الحرامي اللي دخل بيتي وانا كنت جوه البيت. والسلام عليكم، وربنا يحفظكم جميعا ويحفظ اولادكم، واشوفكم في الفيديو الجديد. سلام.